اللهم إنك قلت وقولك الحق المبين، وأنت أصدق القائلين. ومن أصدق من الله حديثا، ومن أصدق من الله قيلا. قل صدق الله. فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا، واتخذ الله إبراهيم حنيفا، واتخذ الله إبراهيم خليلا. اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله. فأهل أنت أن تعبد، وأهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تطاع. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تكتبنا من عتقائك من النار، أن تكتبنا من عتقائك من النار. اللهم أعتقنا واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم اغفر لنا ولأساتذتنا ولوالدينا ولرفقائنا ولمشايخنا ولأحبابنا ولأصحابنا ولإخواننا ولأخواتنا، ومن له حق علينا، ومن أوصانا بالدعاء، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم تقبل منا قيامنا، وتقبل منا ركوعنا وسجودنا، وتقبل منا تلاوتنا. اللهم تقبل منا صيامنا، وتقبل منا دعاءنا، وتقبل منا جهدنا وجهادنا، وتقبل منا شهداءنا. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا أسيرا إلا فككته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم أصلح لنا ديننا كله، اللهم أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأعز الجهاد والمجاهدين. اللهم انصرهم وافتح لهم فتحا مبينا. اللهم عليك بالكافرين، اللهم عليك بالكفار أجمعين. اللهم أهلكهم وزلزلهم، وشدد شملهم، ومزق جمعهم، ورمل نساءهم، وشدد شملهم. اللهم ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت